السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في واحد الفيديو جديد. اليوم غادي ندوي لكم على واحد القضيه، هو بغيت نبيع هذا الموتور ديالي. وعلاش درت هذا الفيديو؟ باش الا بغى شي واحد يشري وشافو مرحبا به، وغادي نعطيكم معلومات عليه، بحيث انا راني داير فيديوهات باش تعرفوا اي حاجة على هاد السيم NHX. راه داير بزاف ديال الفيديوهات في la chaîne ديالي، تقدر تكتشف هاد الموتور اش من شركة ولا اش كيصلاح وسميتو وكاع شنو كاع مناش كيتكون وشنو اللي مزيان فيه واللي خايب فيه، راه كلشي يديرو في la chaîne. المهم في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم واحد المعلومات خفاف على هذا الموتور بالنسبة شي واحد لا باغي يشريه. هذا الموتور الدراري راه يلاه ضارب 3000 وشي حاجة، نشوف شحال ضارب 3873 دابا. و première main هاد الدراري اليد الاولى، موديل 2023، ماشي الموديل القديم، الموديل الجديد فيه هاد les poignées ديال les passagers هنايا كيف ما كتشوفوا. موتور راه باقي نقي باقي جديد. علاش انا بغيت نبدلو؟ حيت ان شاء الله بغيت نجمع شوية الفلوس ولا كتاب نشوف شي حاجة ما كبر. هذا خديته فاش كنت يلاه خديت ال permis، طلقت فيه يدي مزيان، تعلمت l'embrayage مزيان. المهم هذا بالنسبة لشي واحد يلاه واخد ال permis تا هو وباغي موتور يبدا به، راه احسن موتور في 125 هو السيم. راه ما غاديش تلقى شي moteur embrayage في 125 بحال السيم، غير كون هاني. هذوك الموديلات الاخرين راه كاملين chinois الدراري، اما هذا راه تايوان، السيم راه شركة تايوانيه. و جيت ندير لكم دابا هذا الفيديو على باش تعرفوا هذا الموتور. وكيف ما قلت لكم الدراري، هذا الموتور راه شركة تايوانيه، كيدير في الجديد 25000 درهم. هذه في الجديد، الا بغيتي ديه جديد بلا ما تخلص عاوتاني هادشي 25000 درهم غير الموتور بوحدو، عاد زيد كتخلص عليه الضريبة ديالو، عاد زيد كتقاد ليه سميتو الوراق ديالو. المهم راه داكشي غطلع لك بشي 1000 وشي حاجة، داكشي بين الوراق وبين l'assurance راك دير 3 شهور وبين شحال من حاجة، ما والله ما عقلت. المهم ال dossier عاد زيد سير دفع ال dossier ديالك. المهم شي واحد عجبو هذا الموتور، راني باش نسهل عليكم القضية، ادخل la chaîne ديالي غادي تلقى كاع الفيديوهات اللي داير عليه بزاف ديال les vidéos. شوف مع راسك الفيديوهات، الا اقتنعتي وكنتي باغي تبدا انت يلاه واخد ال permis ديالك وباغي شي موتور، مرحبا بك، راه ما غاديش تلقى ما احسن من هذا الموتور هذا. الصراحة بلا ما نشكرو، راه دايرين عليه الناس فيديوهات بزاف، تقدر تقلب وتعرف ودير بحالي. حيت انا قبل ما نشري في 125 قلبت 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 حتى لقيت الموتور اللي بان ليا زوين، فيه بزاف ديال الحوايج اللي فيهم l'avantage، وانا ناخذو هذيك الساعة زعمت. المهم هاد الموتور راه اليد الاولى الدراري، راه اول واحد شراه هو انا اللي خرجته من la maison. موديل قلت لكم 2023، موتور مريقل ما فيه حتى شي مشكل، باقي جديد. راه قلت لكم يلاه ضارب 3800. هاد الشيء انا في الصراحة راه قلت لكم علاش باغي نبيعو، حيت باغي نشري شي حاجة ما كبر. دابا حيت فاش كتشري هاد 125 ديما كتبغي تشري شي حاجة كبر عاوتاني باش تحس عاوتاني بواحد الحلاوة اخرى. هذه هي الهواية ديال الماطر. بغيت شي حاجة كبيرة حتى انا، وبغيت شي حاجة اللي نضرب بها الطريق وداك الشيء ان شاء الله من هنا لقدام، ماشي دابا. قلت اللهم نبيعو دابا وديك الساعة نستراح حتى انا واحد شوية على ما يوجدوا الفلوس ان شاء الله ولا كتاب، ناخذ شي حاجة كبيرة شوية عندك من 300 الفوق. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، واللي بغى شي معلومات الدراري يدوز عندي على الانستغرام، غنخلي لكم في ال description، هو راه نخلي لكم حتى هنايا الانستغرام ديالي. اللي بغى شي يسول على شي حاجة مرحبا، اللي بغى شي حاجة يعرف على الموتور مرحبا. المهم راه نقدر نجاوب اي واحد سولني كيف ما ديما. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، كنتمنى يعجبكم. وكيف ما قلت لكم الدراري، فيديو خفيف ظريف غير على باش اللي شي واحد اللي كتب لي هاد الموتور وبغى يشريه من la chaîne يوتيوب مرحبا. هادشي اللي كاين، كنتمنى يعجبكم. الفيديو خفيف ظريف، وان شاء الله وليا فراسكم، ونقدر نزيدكم شي فيديو بال GoPro على الطابلو ديالو ونشرح فيه شوية معلومات خفاف ظراف تما وندوزهم لكم في هاد الفيديو. وتهلاو، adiós. واش الخوت، كيف ما قلت لكم، الموتور راني باغي نحطو للبيع. ها هي ضارب 3874، موتور باقي جديد. ما ديوش على البوره ديال الفقر، راه شاعله هاد الايامات، داكشي باش بغينا نبيعوه. كيف ما قلت لكم، موتور راه الدراري cinquième بعدا، باش تعرفوا اللي ما عارفش، راه cinquième، خمسة ديال les vitesses. بلا ما تحتاج راس تبرزط راسك وتبغي تعرف عليه كلشي، دخلوا واحد الفيديو راه نخلي لكم تا هو في ال description، فيديو دايروا عليه complet. اي حاجة باغي تعرفها على هذا الموتور من طق طق حتى السلام عليكم غتلقاها تمايا في داك الفيديو. تفرج فيه مزيان، راه غينفعك باش تعرف اي حاجة على الموتور، باش au cas où بغيتي تشري ولا شي حاجة تلقى راسك عارف عليه بزاف ديال الحوايج. دير ليه الدراري 3000، دير ليه 3 vidanges دابا ولا مع 4. كنبدل ليه ال vidange انا على 1000 كيلومتر، هما دايرين 1500، انا كنبدلو على 1000 للاحتياط وصافي. وكيعجبني داكشي يكون بكري. اجواء جميله، اجواء مناظر جميلة بعد غروب الشمس. المهم فيديو خفيف ظريف، باش يكون شي واحد من اللي كيتشوفونا ولا اللي كيتفرجوا فينا عاجبو الموتور وبغى ياخدو. هادشي اللي كاين وصافي. وباش ما نغبروش عليكم عاوتاني، شحال هذا ما درنا شي فيديو في يوتيوب، قلنا اليوم نديرو هذا الفيديو هذا. حاط الموتور نيت للبيع، حاطو، اللهم ندير حتى في يوتيوب هذا الفيديو يشوفوه الناس اللي كيتفرجوا فينا. وهادشي اللي كاين، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتهلاو ليا فراسكم، تشوفوا فيديو جاي ان شاء الله. adiós.